عايز تبقى ايلون ماسك في 33 يوم؟ خليك معايا انا. تقدر تكون انجح واحد في الدنيا لو سمعت كلامي انا بس، لان انا ناجح جدا. 30 يوم وهخليك انجح واحد في الدنيا، ولو ما عجبكش هقدر ارجع لك تمن الدورة كلها. اوعدك. أهلا بيكم. بعد ما تحضر أي دورة تدريبية أو محاضرة فيها تحفيز وكلام عن الناجحين، كل اللي بيبقى في دماغك إنك إزاي تبقى زي الناجحين دول، إزاي إنك تنسخ التجربة دي على نفسك وتبقى في يوم من الأيام مكانهم. لو كلموك على ستيف جوبز واللي عمله مع أبل، لو كلموك على إيلون ماسك والثروة الكبيرة اللي حققها، دايما بيبقى في دماغك أنا عايز أبقى زي دول. أنت عايز تنسخ التجربة اللي عملوها الأشخاص الناجحين دي. المشكلة إن في ناس كتير بتدرس التجارب دي كويس جدا وبتحفظ كل خطوة فيها وبتحاول تطبقها، لكن ما بتنجحش. يا ترى ليه ما بتنجحش؟ هما ساعتها بيلوموا على الطريقة أو إزاي اتشرحت لهم قصة النجاح، لكن الحقيقة مش كل حاجة بتنجح مع حد تقدر تنجح معاك. كل واحد ليه معادلته الخاصة جدا، ولما تشوف حد بيتكلم بثقة مش معنى كده إن كلامه مظبوط قوي. ممكن يكون كلامه هجص وأوله منع. ما تاخدش اي كلام من حد انه مسلم، بالذات في تجارب النجاح والتجارب الشخصية والتجارب الانسانية، لانها حاجة ملهاش قاعدة وبتعتمد على التجربة والوقت والزمن والشخص اللي عاش التجربة دي ذات نفسه. التجارب الشخصية دايما فيها معامل متغير اللي هو انت الشخص صاحب التجربة، فلو المعامل ده اتغير مش شرط تأدي لنفس النتيجة مع غيرك. فدايما الموضوع بيتمحور حواليك انت تقدر تعمل ايه، انت عايز تنجح ازاي، انت عايز تكون شخص ناجح بانهي طريقة. دايما القصص الملهمة وتجارب النجاح بتبقى معتمدة على تجارب شخصية جدا، مش قواعد علمية تمشي عليها او خطوات مدروسة. لازم تبقى عارف ده كويس. اكبر فخ بنقع فيه في الموضوع ده هو فخ المحاكاة، ان انا عايز اقلد غيري، ان انا عايز اشوف هو عمل ايه عشان انجح زيه. وهنا احنا بنخلط ما بين السبب والارتباط والنتيجة. ده ايه اسباب اللي خلته يعمل كده، ايه العوامل اللي ارتبطت بقصة نجاحه والنتيجة المذهلة بتاعت النجاح. ودي مشكلة كبيرة معظم الناس بتقع فيها. وهقول لك مثال. في واحد اسمه ديريك هالبرن عمل مدونة او موقع ناجحة جدا بيزورها ملايين الناس كل يوم. في واحد جه نسخ الموقع بالظبط هو فشل ذريع. ليه؟ لأنه نسى إن ديريك ده بقاله سنين في المجال ده وعنده ملايين المتابعين اللي خلت الموقع بتاعه ينجح، لكن هو نسخ كل حاجة عملها ونسى كل العوامل اللي كانت موجودة قبل كده اللي خلت ديريك ينجح. مثال تاني على حاجة اكتسبت شعبية كبيرة هي البودكاست. كل الناس دلوقتي عايزة تعمل بودكاست، أي حد بيجيب 2 ميكروفون وسماعات وكاميرا ويلا بينا نعمل بودكاست. وللأسف الناس بقت بتقلد البودكاست الناجحة. طيب ما هو البودكاست الناجح ده فيه عناصر. صاحب البودكاست ممكن يكون راجل مشهور، الناس اللي بيجيبها انت ما تقدرش توصل لها، ناس مشهورين ليهم متابعين اوريدي هم اللي بيعملوا النجاح ده. فبدل ما تدور انك تنسخ شكل البودكاست او التجربة دي، ممكن تشوف ايه الخطوات العلمية او العملية اللي تخلي البودكاست ينجح. ضيف كويس بيعرف يتكلم، ليه كاريزما، اعداد كويس، طريقة حكي مميزة الناس تحب تسمعها، كواليتي للصورة كويس، مع اني بعترض اساسا ان البودكاست يبقى فيه صورة، ولكن تمشي ورا الخطوات العلمية اللي تأدي بيك مثلا تعمل بودكاست كويس. ما تقعدش تنسخ الناس التانية اللي تبقى حاجة مشوهة جدا جدا. طيب ازاي اقدر اتجنب ان انا اقع في الفخ بتاع المحاكاة بتاعت الناجحين دي؟ اهم حاجة انك تربط التجارب اللي انت بتسمعها وبتشوفها بنفسك، بنقاط قوتك ونقاط ضعفك، وتركز على الحاجات اللي فيها قوة ليك. انك لما هتاخد تجربة وفي جواك حاجة مرتبطة بيها انت قوي فيها، هتتحول بعد كده لمعرفة، والمعرفة هتخلي عندك حكمة، وهيبقى عندك تجربة متكاملة. هتبقى شخص متكامل ناجح يقدر يمشي في الحياة وينجح بس بطريقته هو، مش زي الناس التانية. حاجة كتير بشوفها وبتضايقني جدا انك مش بس بتنسخ الشخص الناجح في خطوات نجاحه العملية والعلمية، لا انت بتحاول تكون جزء منه. يعني للأسف لو شفت مدير في حتة بيتعامل مع الناس بعجرفة وبشكل وحش، بيتكون عندك صورة ذهنية المدير الشاطر لازم يتكلم مع الناس بشكل وحش.
الموظف الكويس لازم يخبي عن زمايله ويعملهم بشكل مش كويس، ما يضحكش في وشهم. دي صفات الشخص الناجح، بتقلدهم. ده بيعمل عندنا بقى سلسلة من الأشخاص المشوهين اللي شايفين إن النجاح هو تعالي وغرور وعجرفة على الناس، مش تباسط وإنك تبقى واثق في نجاحك أكتر ما تقلد سمات شخصية الناس كتيرة بتكرهها. ومش معنى إن هم شايفينك ناجح إنهم بيحبوك، ودي مشكلة جدا. مهما كنت ناجح ومش محبوب فهي ملهاش لازمة. طب هل معنى كده إنك بتقول لنا ما نتبعش النصايح ونمشي في دماغنا؟ مش صحيح. اتبع النصايح بس حط في دماغك 3 حاجات. أول حاجة التوقيت. لازم تعرف إن كل استراتيجية ليها وقت صلاحية، ومش أي حاجة اتنفذت قبل كده أو حد جربها تنفع تبقى موجودة دلوقتي. التكنولوجيا اختلفت، الناس اختلفت، العالم كله بقى مختلف. فلازم تبقى عارف الاستراتيجية أو النصيحة اللي انت عايز تتبعها دي اتنفذت امتى وايه الظروف اللي كانت محيطة بيها. تاني حاجة نقاط قوتك وضعفك. اجمل حاجه في الدنيا يا جماعه انك تبقى صريح مع نفسك وعارف انك شاطر في ده ومش شاطر في ده. مصارحه النفس اول طرق النجاح. فلازم تبقى عارف ايه هي نقاط قوتك وتشتغل عليها، وايه الحاجات اللي فيها نقاط ضعف وتبعد عنها تماما. تالت حاجه ظروفك الحياتيه. انت عندك كام سنه، عايش فين، وضعك الاجتماعي، ايه اللي ينفع اجربه وايه اللي ما ينفعش اجربه. كل ده لازم تبقى حاطه في الحسبان. لكن تنفيذ النصايح بشكل كده جنرال مهما كانت ظروفي مختلفة عن اللي قال لي النصيحة ووضعه وهو ازاي نجح بيها، حاجة هتضرك قبل ما هتنفعك. لازم تعرف دايما ان القصص الملهمة مرتبطة بالبقاء. يعني عمرك ما هتلاقي مثلا رائد اعمال مفلس بيجيبوه في تيك توك او يطلع يدي محاضرة تحفيزية. عمرك ما هتلاقي فنان فاشل بيحط صورته على اغلفة المجلات. دايما الناس الاستثنائية الناجحة هي اللي بتتعرض لك قصصها. مع ان القصص بتاعت الناس اللي فشلوا في حياتهم ممكن تتعلم منها اكتر بكتير. هتتعلم منها ايه تتجنبه عشان ما تفشلش، ايه اللي طلعهم وايه اللي نزلهم. لكن ان انا بس اشوف القصة الاستثنائية الناجحة اللي ما فيهاش غلطات زي ما بيحاولوا يصدروا لك، دايما هيصيبك بالاحباط. ومهما اشتغلت على نفسك هتحس لا ان انا فايتني كتير قوي. اخر حاجة عايز اقولها لك بيني وبينك، انجح بطريقتك، خد بالاسباب، اتعلم كويس جدا، وما تحاولش تقلد اي حد. خليك نفسك وبس. اشوفكم في الحلقة الجاية.